السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنقدم لكم طريقة إن احنا نغير الصوت أو الصوت بتاع لما بنيجي نخش على الويندوز. آه، نغيرها لحاجة أحسن. هو الصوت اللي هو المزعج اللي احنا متعود اللي على طول أول ما بنخش بيطلع لنا، ممكن نغيره للبسملة. فأنا هجيب لكم الطريقة، هي طريقة سهلة جدا، ممكن ناس كتير عارفينها بس برضه في ناس تانية مش عارفينها. عشان كده أنا حبيت إن أنا أقولها. هنخش من كنترول بانل، هاردوير اند ساوند، وبعدين ساوند. هنخش هنا في الساوندز، هنلاقي هنا كل الحاجات اللي موجودة تبع الجهاز. احنا الحاجات كلها اللي هي اللو باتري لو عندك لاب، يعني معظم الحاجات اللي احنا بنسمعها وانت خارج من الويندوز وانت داخل. احنا عايزين عشان نغير شاشة الدخول واحنا داخلين هنا الويندوز لوجون، هندوس عليها دبل. ده التيست، ده الصوت اللي احنا متعودين عليه. اعتقد ان هو وصل لكم. عشان نختار صوت من عندنا مثلا، هندوس هنا نشوف احنا حاطينه فين. شوف انا كده اخترت حاجة. بسم الله الرحمن الرحيم. البسملة. اتمنى الموضوع يكون عجبكم. حاجة صغيرة كده حبيت ان انا اعرفها لكم. شكرا لكم. ريت لايك، سبسكرايب، شير للفيديو، وتابعونا على منتدى المصري.